On va continuer le premier exercice. L'atome d'oxygène, apport numéro atomique Z est égal à 8 et l'atome d'aluminium Z est égal à 13. عطاونا ذرة أكسجين العدد الذري ديالها هو 8 وعطاونا ذرة الألمنيوم العدد الذري Z هو 13. عطاونا قالنا répondre par vrai ou faux affirmation suivante. عطاونا الجمل وقالنا واش vrai ولا faux. إذا السؤال الأول: le nombre d'électrons de l'atome d'oxygène est différent du nombre d'électrons de l'atome d'aluminium. بطبيعة الحال عدد الإلكترونات ديال الأتوم ديال الأكسجين يعني ذرة الأكسجين راه تخالف عدد الإلكترونات ديال الأتوم ديال ذرة الألمنيوم. علاش إنه عندنا هنا ذرة الألمنيوم عندنا ذرة الأكسجين عندنا 8 وذرة الألمنيوم عندنا 13. إذن le nombre d'électrons pour l'atome d'oxygène est 8 et le nombre d'électrons de l'atome d'aluminium est 13. Donc, le nombre est différent, donc c'est vrai. Pour la deuxième question, le type d'électron de l'atome d'oxygène diffère يعني يخالف le type d'électron de l'atome d'aluminium. كنا شلنا قبل في الحصة السابقة في نفس التمرين الأول شلنا أن les électrons sont identiques pour toutes les atomes. Donc يعني عدد أو نوعية الإلكترونات فهي متشابهة. يعني ما نلقاوش إلكترون مثلا يخالف إلكترون آخر في ذرة أخرى، كنلقاوهم بحال بحال. يعني هنا فوق إذن ils sont ماشي différents, ils sont identiques. Pour l'atome d'oxygène diffère de l'atome d'aluminium en termes de nombre d'électrons. هنا قال لك ذرة الأكسجين تختلف عن ذرة الألمنيوم غير بالنسبة للإلكترونات، وهذا خطأ. إذا علاش؟ أن حتى النواة، إذا هنا حيت الكتلة ديال الذرة ديال الأكسجين ماشي هي الكتلة ديال الذرة ديال الألمنيوم. لاماس ديال الأتوم ديال الأكسجين ماشي هي لاماس ديال الأتوم ديال الألمنيوم. إذا بون هنا فوق. La dernière question: la charge d'un électron de l'atome d'oxygène est inférieure à la charge d'un électron de l'atome d'aluminium. إذا هنا عندنا قالوا لنا شحنة إلكترون واحد ديال ذرة الأكسجين صغر من شحنة إلكترون واحد ديال ذرة الألمنيوم. حنا كنعرفوا أن الإلكترون متشابهة سون إيدونتيك. إذا الشارج ديال كل إلكترون راه بحال الشارج، يعني فيما مشينا أي ذرة عندها نفس الشارج ديال الإلكترون ديالها، وبالتالي هذا تا هو فوق. إذا هذا هو السؤال أو التمرين الأول. Pour le deuxième exercice, on a complété le tableau suivant. عطاونا هاد الطابلو، عطاونا اسم الأتوم، يعني هنا مثلا الأكسجين الحرف ديالها يعني عطاوك قالك شنو الرمز ديالها هو أو. عطاونا الفير هو اف او الحديد. عطاونا البغوم نديرو ليه بي ار، ديما الماجيسكيل حداها المينيسكيل عرفها راه غير إن سيل أتوم يعني ذرة واحدة. الكالسيوم غنديرو سي كبيرة و أ صغيرة. بعد كيكونوا جوج ماجيسكيل عرفهم دي أتوم ديفيرون. بالنسبة هنا نبداو بذرة الأكسجين هادي. عطانا النيميرو أتوميك 8 يعني العدد الذري هو 8. قالوا لنا شنو هو الشارج ديال لي زيليكترون. الشارج ديال زيليكترون بساهل اش غنديرو، غنشدو هاد 8 ونديرو لها ناقص 8 في اه. الشارج ديال زيليكترون ديال هاد الذرة ديال الأكسجين. عطاونا عاوتاني الشارج ديال نوية، غنشدو هاد 8 ونديرو لها عوض ناقص غنديرو زائد 8 اه. وبالنسبة للشارج ديال الأتوم أكسجين بحال غنجمعو هاد الجوج، غنشدو ناقص 8 اه زائد 8 اه باش تعطينا صفر،
وكنعرفو أن لا شارج دو لاتوم إي نيل. بالنسبة عطاونا هاد الحديد لو فار معطاوناش هاكا، عطاونا هادي، عطاونا لا شارج دي نوايو بليس 26 او، إذا لا شارج دي زيليكترون هي موان 26 او. بطبيعة الحال هنا غنديرو موان 26 او زائد 26 او هي صفر، وبطبيعة الحال جازة تكون هي 26. نشوفو دابا ذرات البغوم. ذرات البغوم عطاونا لا شارج دي زيليكترون. لا شارج دي زيليكترون نقدرو نجبدو منها النيمو اتوميك، عندنا ناقص موان 35 او، إذا زاد إتيكال 35. ونقدرو نجبدو منها لا شارج دي نوايو، إلا كانت لا شارج دي زيليكترون موان 35 او، عرف أن لا شارج دي نوايو بليس 35 او، وهنا كنجمعو موان 35 او بليس 35 او إتيكال 0. Il reste l'atome du calcium. L'atome du calcium nous a donné la charge du noyau, mais en coulomb. ماشي بحال هنا عطاوها لينا بالشحنة الابتدائية، هنا عطاوها لينا بالكولوم. إذا عطاوها لينا بالكولوم اش خاصنا نديرو؟ غنشدو هادي، كنشد غير هاد 32، نشد غير 32 ونقسمها على 1.6، أو كتشد 32 هاد 32 فوا 10 à la puissance moins 19، tu divises par 1,6 fois 10 à la puissance moins 19. Et tu vas simplifier par 10 à la puissance moins 19 et tu vas trouver 32 divisé par 1,6, tu vas trouver 20. Donc, Z est égal à 20. Ici, on va écrire aussi 32 moins 32 fois 10 moins 19 colon. Et ici sera égal à 0, car moins 32 fois 10 à la puissance moins 19 plus 32 fois 10 à la puissance moins 19 est égal à 0. Ici, on peut faire moins 20 E plus 20 E est égal à 0. Bon, on a entamé cet exercice et on va voir un autre exercice la prochaine séance.